طيب بما إن الجو ساقع اليومين دول فجاتلي فكرة إن أعمل تصميم يعبر عن الجو ده، فرحت بسرعة على موقع أنسبلاش وجبت صورة الخلفية بتاعة الجليد دي وحطيت صورة الشخص ده فيها. وقبل ما أكمل التصميم وأعمل له دمج وكده سألت نفسي هو أنا إزاي هوصل إحساس إن هو سقعان أو متلج كده. فضلت أجرب أكتر من حاجة بس للأسف معرفتش. بس أنت ممكن تعرف تعمل الإفكت ده، ومش بس كده هتعرف تعمل معايا حاجات تانية كتير، وده ببساطة عشان ده فيديو تريكات جديد. فمن غير ما نضيع وقت يلا نبدأ الفيديو. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وانزل بالانترو. أنا مصمم مش ماشي قبل ما طب يا جماعة احنا كنا شرحنا في فيديو قبل كده هيظهر فوق ازاي نعمل تفريغ للإزاز، بس الفرق ان المرة دي هقولك على طريقة أسهل وأسرع بكتير جدا. الموضوع ببساطة انك هتقف على اللاير بتاعة العربية وتعمل لها ماسك، وتروح تجيب أداة الماجيك ووند تول، ونبدأ نحدد الأجزاء اللي عايزين نعمل لها تفريغ، ونتأكد إن إحنا مثبتين إيدينا على زرار الشيفت وإحنا بنعمل سيلكت علشان كل الأجزاء اللي معانا تتحدد في وقت واحد. لو جربنا دلوقتي وإحنا واقفين على الماسك نجيب البراش السودا ونكبرها ونحاول نمسح بالشكل ده، هنلاحظ إن الإزاز كله اتمسح والصورة شكلها مبقاش واقعي خالص. وعلشان إحنا عايزين الإزاز يكون شفاف فالحل دلوقتي إننا هنجيب درجة ما بين اللون الأسود واللون الأبيض ونمسح بيها، فهنروح نغير الفرشة للون الرصاصي ونجرب نمسح دلوقتي. هنلاقي إن الإزاز اتفرغ معانا بكل سهولة بالشكل ده. حرفيا الإفكت ده من أحلى الإفكتات اللي ممكن تعملها على التكست بتاعك، وهيفرق معاك جدا في شكل التصميمات. مش هتصدق قد إيه تنفيذه سهل وبسيط. أول حاجة هتكتب التكست اللي أنت عايزه وده اسم الفونت اللي أنا استخدمته. دلوقتي هنعمل زوم على الكلمة ونجيب أداة البين تول ونبدأ نحدد بيها الأجزاء اللي عايزين الشادو يكون ظاهر فيها. وبعد ما تخلص تحديد من كليك يمين بتختار ميك سيلكشن وبتكرر نفس اللي عملته في تاني واحدة، بس المرة دي قبل ما تدوس اوكي بتعمل اد تو سيلكشن، ودي علشان ما يمسحش التحديد اللي كنت عامله قبل كده. وتروح دلوقتي على باقي الأجزاء بتعمل فيها نفس الكلام. وبعد ما تخلص ده هيكون الشكل في الآخر. هنعمل دلوقتي نيو لاير ونخليها كليب ماسك على الكلمة، ونجيب البراش الفيدد باللون الأسود وتكون مقلل الفلو بتاعها، وتبدأ تعمل كليكات بسيطة في الأماكن اللي أنت محددها، وده هيكون شكلها في الآخر. خليني أقولك إن الفرشة اللي بعمل بيها السموك دي مش فرشة جاهزة أو جايبها من على موقع مثلا. الفرشة دي أنا عاملها على فوتوشوب. أيوة زي ما سمعت كده، وأنت كمان تقدر تعملها وتعمل أشكال تانية كتير. أول حاجة هتجيب صورة السموك دي من على فري بيك أو جوجل وتحطها في بروجكت جديد، ومن ايمج تروح على adjustment وتختار invert، ودي ببساطة هتعكس الألوان بتاعة الصورة. دلوقتي هنروح على edit ونختار define brush preset وندوس اوكي، وهنلاقي البراش اتعملت معانا بكل سهولة بالشكل ده. هنروح دلوقتي على الصورة الأساسية ونتأكد إن لون البراش أبيض وندوس كليك بسيطة بالماوس وهنلاقيها اتنفذت معانا بالشكل ده. وعلشان أثبت لك إن ممكن تعمل أي شكل بنفس الطريقة مش شرط اللي فاتت بس، هنجيب صورة سموك تانية ومن ايمج نروح على adjustment ونعمل invert، وبعدها هنروح على edit ونعمل define brush بالشكل ده. نروح دلوقتي على الصورة الأساسية ونجرب، هتلاقي إنها اتنفذت معانا بكل سهولة. شايف صورة الشخص دي؟ هي كويسة وكل حاجة، بس تعالى نشوف لو عملنا عليها ريتاتش ايه اللي ممكن يحصل. شكلها بقى جامد مش كده؟ طبعا انت اكيد هتفتكر ان عملت الريتاتش ده عن طريق ان عملت نيو لاير ورحت على قائمة edit واخترت fill وخليته باللون الرصاصي والبلند مود overlay، ورجعت تاني على اللاير خليت البلند مود بتاعها overlay برضو، وابتديت ان افتح الاجزاء الفاتحة بشكل اكتر بالدوج، وغمق الأجزاء الغامقة بشكل أكبر بالبرن. بس للأسف الطريقة دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا، وكمان النتيجة ممكن ما تكونش أحسن حاجة. فخليني دلوقتي أعرفك طريقة هتوفر عليك وقت ومجهود كبير جدا في الريتاتش. الموضوع ببساطة إنك هتقص الجزء بتاع الوش بالبين تول ونخليه في لاير لوحده، وتاخد منه كوبي تانية من كنترول جي ونروح على أول لاير ونخلي البلند مود بتاعها سكرين، وهنعمل دبل كليك على اللاير علشان نروح على أداة البلند اف ونبدأ نحرك السلايدر ناحية اليمين شوية عشان التأثير ما يبقاش قوي.
هتقسم السلايدر لنصين بالالت والسلكت وتشده ناحية الشمال لحد ما توصل للنتيجة اللي انت عايزها. وهتيجي دلوقتي على اللاير اللي فوق، بس المرة دي هنخلي البلند مود بتاعها مالتيبلاي، ونفتح البلند اف ونكرر نفس اللي عملناه في اللاير الأولى. دلوقتي هنخلي الاتنين في جروب واحد، ولو حاسين ان التأثير زيادة ممكن نقلل الأوباسيتي بتاعتهم شوية. وفي الآخر ده هيكون الشكل النهائي. انا عايز اقولك ان الصورة بتاعت الطائر اللي فوق ده انا عملت له دمج مع الخلفية بتكة زرار حرفيا، فلو عايز تعرف عملت كده ازاي اتفرج للآخر. اول حاجة هنجيب الصورة دي ونقص الطائر اللي عايزينه بأي أداة عندنا مش هتفرق، وهنحطه في أي مكان في الصورة. هنحدد دلوقتي الصورة بتاعت الطائر والخلفية ونعمل لهم راسترايز، ونروح دلوقتي على قائمة edit ونختار auto blend. هتفتح معانا الويندو دي ونعلم على الاختيار بتاع stock image ونتأكد ان الخيارين اللي تحت متفعلين وندوس اوكي. هنبص دلوقتي على الصورة هنلاقي انها اندمجت مع الخلفية بشكل كبير، صحيح في شوية اخطاء بس لو كنا ظبطنا القص اكتر كانت هتظبط معانا بشكل كبير. لو بصينا على التصميم ده هنلاحظ ان الستروك اللي حوالين اللعيبة ده مش الستروك التقليدي العادي اللي بنعمله، وبالمناسبة الإفكت ده من أهم الإفكتات في تصميمات الكولاج، فكمل معايا للآخر لو عايز تعرف بيتعمل ازاي. هنجيب صورة لمحمد صلاح مثلا وهنجيب معاه صورة الورقة دي ونعمل لها ماسك من هنا. بعد ما نخلص هنعكس الماسك من كنترول اي، ودلوقتي بالبين تول هنرسم الستروك حوالين محمد صلاح بشكل كروكي وعشوائي كده. وبعد ما نخلص هنعمل له make selection ونروح دلوقتي على edit عشان نعمل فيل باللون الابيض ونخليها تحت اللاير بتاعت محمد صلاح. هناخد دلوقتي لاير من الورقة ونمسح الماسك بتاعها ونخليها فوق محمد صلاح عشان نعمل لها كليب ماسك على لاير صلاح. ممكن نغير البلند مود بتاعها لمالتيبلاي، وده هيكون الشكل في الآخر. كتير مننا بيشوف الستايل ده في الديزاينات ومش بيكون عارف اتعمل ازاي، فأنا جاي دلوقتي عشان أقولك ازاي بيتعمل. أول حاجة هيكون معانا صورة رونالدو مقصوصة PNG جاهزة، فهنروح نعمل سوليد كولر باللون الأبيض ونخليه تحت رونالدو، ونروح نجيب صورة السموك دي ونعمل لها ترانسفورم في الاتجاه اللي احنا عايزينه بالشكل ده. ودلوقتي عايزين نعكس الألوان، نجيب الأبيض مكان الأسود والعكس، فزي ما عرفنا هنروح على Image ومن Adjustment هنختار Invert. ودلوقتي هنخلي البلند مود بتاعها سكرين ونعمل لها كليب ماسك على لاير رونالدو، وممكن نروح على Adjustment ونعدل شوية في الساتوريشن والإضاءة بتاعت الصورة. وفي النهاية ده هيكون شكلها. ووصلنا دلوقتي لآخر وأهم تركاية معانا في الفيديو، وهي ازاي نعمل تأثير التلج على الأشخاص. أول حاجة هنعمل دوبليكيت لللاير بتاعت الشخص ونروح نفتح الهيو ساتوريشن ونخليها كالرايز، ونبدأ نودي الألوان بتاعته ناحية الأزرق أو الصيام بالمنظر ده. هناخد دلوقتي كوبي كمان من اللاير الأصلية ونروح من قائمة فلتر نختار فلتر جاليري ونحدد الستايل بتاع كروم من هنا وندوس اوكي. دلوقتي هنغير البلند مود بتاعها لسكرين ونروح على أداة البلند اف عشان نظبط فيه شوية، وهناخد دلوقتي كوبي كمان من اللاير الأصلية ونخليها فوق ونروح على فلتر جاليري تاني، بس المرة دي هنحدد الستايل بتاع الجلاس وندوس اوكي، ومن كنترول يو هنقلل الساتوريشن على الآخر وندوس اوكي. وهنغير دلوقتي البلند مود بتاع اللاير لأوفرلاي، ولو حاسين التأثير زيادة ممكن نقلله من فيل. دلوقتي هنجمع كل اللايرز اللي عملناها في جروب واحد، وهنجيب صورة الايس تكتشر دي من على جوجل مثلا ونعمل لها كليب ماسك على الجروب. ودلوقتي هنعمل دبل كليك عشان نغير البلند اف بتاعها شوية. في حاجة أخيرة بس قبل ما نخلص نسيتها، هنروح على اللاير الأخيرة ونقف على الثامبنيل بتاعتها وندوس كنترول اي عشان نعكسها بالشكل ده. ممكن نقلل الفيل بتاعها شوية بالشكل ده. دلوقتي هنجمع كل الإفكتات اللي عملناها في جروب واحد ونعمل له ماسك ونعكسه من كنترول اي،
ونروح دلوقتي بالبراش الفيدد اللي باللون الابيض ونبدأ نعمل كليكات بسيطة على الاجزاء اللي عايزين التأثير يظهر فيها. وبعد ما نخلص ده هيكون شكلها. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساش لو عجبك الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب، ولو ما عجبكش اعمل شير وكومنت. اشوفك الفيديو الجاي. سلام.